غيرها، اما ميناء. علاش دار ذاك الميناء؟ وشنو هو السياق اللي دار فيه ذاك الميناء؟ هو نفس الطريقة اللي كانت دار فيها سابقا الخطة ديال السدود او استراتيجية السدود اللي كان دارها الحسن الثاني، والمهندس ديال هذه المسالة هذه راه هو الحسن الثاني. جاب لكم الله بانه زعما هذه الانجازات هذه ولا هذا الشيء دابا البنية التحتية بانها زعما جاية من طريقه او يعني اللي ابتكرها هو محمد السادس حسن الثاني. حسن الثاني ملي كان هو ديك الساعات كينتقلوا تدريجيا الى انهم يجعلوا المغرب بلد فلاحي فيه المجاعة في الاخر، وهذه تيتحمل فيها حسن الثاني وتتحمل فيها محمد السادس يعني الكارثة العظمى، بانهم انتهوا في الاخر بانهم تيصدروا لاوروبا، تيصدروا الخير كله لاوروبا وتيجوعوا هاد المغاربة هاد. فكان تيدير السدود في المناطق اللي هي فيها ممتلكات ديالو ولا ديال الحاشية ديالو.